بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرم أشهر صرين أما بعد سأقدم قصيدة بعنوان أنت وأنا وأنت دونك. كهربة قلبي وكهربة قصائد أشعاري وكهربة لواني ألوان وقصائد أشعاري وحركات وابتساماتي على كفي كفي يدي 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 يدك على كفي يدي يدي على عيني عينك بحبك أحبك على أحبك فوق أحبك فوق ماذا. سأرسلك شوقا فوق الشوق أرسلك حنين فوق الحنين سأرسلك كلمات شعري على نبضات قلبي قلبي تقلباتي فوق شتائي تمطر بي بعيناك. أنت القصائد في الصيف أكتبها وفي الشتاء رياحها وفي الشتاء دفء وبرد وبرق ورعد بين مقلتاك. أما الربيع فأنت زهورها وفوق الزهور ورودها ورودها بساتين وفوق البساتين أصعد أشعاري. محبوبتي أنا لك بكل كل حيث كل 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 حيثما بحبك وحبك حيثما كان ما كان ما سيكون في حبك. أقولها أنك أذان قلبي فاستعجبت بكلمات شعري فأصبحت أكتب على شاطئ أحلامي فأصبحت أقرب من رمش العين. جمالك يا حبيبتي أسحرني حتى أصبحت بحبك أستطيع كتمانا. عيناك يا أميرتي جوهرتان يسحرهما الزمرد والمرجان ويسحرهما ماذا يسحرهما لؤلؤة البحر في عيناك في مقلتاك. فتصبحين كصدى الرعد في الوديان فأصبح في نهر الذوبان في بحر الغفيان. آخر كلام سيصدق قلبا يحبك فوق جنة الطيور. هل تعلم من هي؟ هي من أرض الشهداء، هي من أرض الشهداء، بلدية ملوزة، طبعا أنت هاجر، أحبك يا هاجر، أحبك هاجر من قلب الذي ينبض إلى كلمات أشعار، أحبك يا سيدتي، أحبك، سلام.